السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم الكل في قناة يوميات أم ملوكة. اليوم باش نحضر معاكم بسكويت بنين على الاخر وساهل في التحضير وما يتطلبش برشا مجهود، ونطلب كل من يتفرج في القناة يعمل لي abonner باش كل فيديو جديد يوصله في وقته ان شاء الله. نوريكم les ingrédients، هما 6 عظمات، كيس كبير سكر، كاسين زيت نباتي، باكو فرينة، سكر فانيليا، زوز بكوات وزوز بكوات خميرة فانيليا. نبداو نحطو في المكونات الكل. واليوم عندي لكم ضيفة ملوكة كما تراو، حبت تشاركني في الفيديو هذا وتحضر معايا البسكويت. ربي يحفظها بنيتي وهي واختها ان شاء الله. كما تراو حطيت السكر فانيليا بكوين وكملت معاهم العظم والسكر العادي، نركضهم مليح مليح مع بعضهم. لازم الاول يلزم نبدا معاكم في المكونات بالتدريج باش الوصفة تجيكم صحيحه 100%. هكايا هي حاولت من الاول شاده صحيح، تحب تركض هي ال mélange من الاول، خذيت بخاطرها وخليتها ما فيها بيس. بنيتي حابة تحضر معايا ميسالش. هكي كما تراو باش نبدل لمحالة الركاضه الاخرى كما تراو كيف هكا باش تسهل لي الطريقة. كما تراو بدلت الركاضه هذه باش تسهل لي العملية بالباهي، وفي ساعة ال couleur هكا يولي على الابيض ال mélange. نزيدهم في المرحلة هذه، نزيد الكاسين نتاع الزيت النباتي كما تراو كيف هكايا، ونكمل نركض ال mélange باش الزيت يتخلط بالباهي مع المكونات من الاول. كما تراو ال mélange هكايا على الابيض، نزيد معاه بكوين الخميره كيف هكايا. وبالطبيعه ملوكه شاده صحيح تحب تشارك في كل شيء من اول الفيديو déjà للاخر. كمل زاده نحط الفرينة بالتدريج. هو ما حطيتش الباكو ولا محل الكل في الاخر كيف هكايا، باقية بشوية بشوية نزيد الفرينة باش لين يتماسك ال mélange. كما قلت لكم هو التحضير نتاعو ساهل، ما يطلبش برشا وقت، هكا خف لف. نحنا كلنا ماذا بينا حاجة الساهله الماهله في الدار تحضر فيسع وزاده au même temps تكون بنينه. هاكا باش نعطيكم الطريقة بالتدريج والطريقة صحيحه. كيا لهنا لقيتو مازال مش متماسك ال mélange، زدت بشوية بشوية الفرينة بالتدريج. كيف هكايا بشوية بشوية. الفايدة توسع بالك في الاول اللي يتلم لك ال mélange، من بعد الطريقة تكون سهلة، تبقى تلم بشوية، تنحي الركاضه على جنب وتلم بالمغرفه هذه كيف هكايا. المهم ما يجينيش العجينة ما تكونش كاسحه برشا وما تكونش لينه برشا. في على l'étape هذه presque شوية هكايا لين تولي ما عادش تتلصق، تمسها بايدك ما عادش تلصق جملة كيف هكايا. نخليها ترتاح ربيع ساعة هكايا على جنب. نحضر البلاطو كي فيه شوية زيت ولا زبدة كيف كيف. هنا العجينة حضرت ça y est. ناخو هكايا طروف قدنا هكايا، معنا مش كبيرة برشا مش صغيرة، متوسطه. نعملهم كعابر على الشكل هذا. ونحطهم مستويين هكايا. ساهله برشا كيما تراو، طريقه ساهله سواء في التحضير من الاول ولا في العجنان ولا في التحضير هكايا، ساهله ساهله ماهله كيما قلت لكم. هكايا يحضر بلاطو، نحطه في ال four يطيب هكايا، يحضر البسكويت حضر بتاعي بنين ومزيان على الاخر. و ما نحكي لكمش على الهشاشه والطراوه والبنه، بنين على الاخر. حضرته هكايا بشوية شوكولا وشوية noix de coco مع قهوة الصباح، حاجة هكا مزيانه وبنينه، ويعطيكم الف صحة وجربوها، ونحبكم برشا برشا برشا، ومحلاكم الكل، ومحلى ميساجاتكم ومحلى les commentaires نتاعكم.